غير الخير. واش نقول لك يا بن عيسى، راني غارق. يا خويا يحيى واش حاب نقول لك، دير ربي في قلبك حتى شده ما دامت. ها يقول لك كم من ضيقه ضيقت وفرجها ربي. يا خويا دير ربي في قلبك. على بالك واش معناتها كي تولي تدخل لدارك وما تقدرش تدي مرتك للطبيب؟ على بالك واش معناتها كي تدخل لدارك وما تقدرش تشري الدواء لمرتك؟ على بالك واش معناتها كي تولي ما تقدرش تخلص الكرا وما تقدرش تخلص l'électricité؟ دورو ما عنديش في مكتوب. خويا يحيى لا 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 لا، ها انت ما قدرتش نهضر معاك. شوف راك تشوف هاد الناس هادو اللي يجيو يخدموا عندك راسهم نص الكبير كاع بالكريدي، كان directeur عنده مشاكل شبيك عندك غير نتايا. بصح انا ما نحملش كريدي، ما نحملش كريدي، انا ما نحملش ناكل بالكريدي، نلبس بالكريدي، نخلص l'électricité بالكريدي، ما نحملش المعيشة هذه، ما نحملهاش. ما نبغيش نحس روحي مذلول. كنت لاباس عليا، انا ماذا بيا نصيب خدمة stable يا سيدي ونكون كي الناس، مانيش ما نبغى نحس روحي بلي بنادم. نقول لك الصح يا بن عيسى، حبيت نقول لك الصح، مانيش مليح، مانيش كاع مليح، مانيش مليح، مانيش مليح.